صباح النور عليكم متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم على خير؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. ونبداو الفيديو ديالنا كالعادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم، هاد النهار راني باديه لكم الفيديو من فوسط الطوموبيل، راني انا واختي وبنياتها وراجلي، المهم وراجل اختي وداك الشيء، هابطين ان شاء الله للمدينه، هابطين ان شاء الله للمدينة لتحت. كما قلت لكم في الفيديو الاخر، هبطوا تما نتقداو شي حويجات هكا اللي كنا نتقداو الصراحة السيمانة اللي دازت، ولكن ما كتابش، جاتنا مع الظروف ديال الموت راكم عارفين، يعني صافي ما درنا حتى حاجه. هاد النهار ان شاء الله عاد نمشيو نهبطوا هكا نتقداو داكشي اللي خاصهم، وقلت علاش لا ما نصور لكمش هكا شي فيديو. المهم، تبان بالكم راني مزاحمه، راحنا مزاحمين في الطوموبيل. المهم، هانتوما معايا ان شاء الله، اي حاجة درناها في هذا النهار هذا غنشاركها معكم ان شاء الله يا رب العالمين، وخليكم معايا. وهنايا المتتبعين ديالي العزاز، هذا المقطع هذا اللي حطيت لكم دابايا ديال الثوب راني صورته السيمانة اللي دازت، راه كنت باديه لكم الفيديو كما قلت لكم، ساعة قدر الله ما شاء فعل، ما كتبش اننا نكملوه، جات الظروف ديال الوفاه. المهم، كل حاجة بالمكاتب الله. كنت بديت لكم هذا الفيديو هذا وكنت غنكمل لكم ساعة ما كتبش. المهم، بغيت نحط لكم هذا المقطع، ندخلو لكم مع هذا الفيديو هذا ديال المحل اللي خدينا منه هكا التويبات اللي خدات بنت اختي. المهم، غنشد لكم واحد القيطات وصافي من دوك التويبات اللي خدينا، غير البعض منهم ماشي كلشي، لان كنت ناوية انني نجي للدار ونحط داكشي ونصور لكم داك الثوب اللي خدينا ونقول لكم كل حاجة والثمن ديالها كل حاجه، واني ما كتبش صافي. يعني منين جبناهم، ملي جبناهم هكايا صافي دوزنا واحد اليومين 3 ايام، دفعناهم صافي، دفعناهم هكايا بحرا يوجدوا لها، بحرا يتخيطوا، ما كتبش انني نشاركهم معاكم. ماشي مشكل، حتى يوجدوا ان شاء الله يا ربي ويتخيطوا ونجيبوهم، وديك الساعات الا كان في المكتب نشارك معكم داكشي كله ان شاء الله، نوريكم هكا التويبات اللي خدات وجليلبات اللي دارات وقميصات، اغلبية دارت قميصات وهذا، مبغاش كثر من داك القفاطان وداك اللباسي وداك الشيء. المهم، ان شاء الله نشارك معكم فيديو خاص ديال الدهاز ديالها ان شاء الله نحطو معكم. بالنسبة للناس اللي مقبلين حتى هما هكا الجواج هكايا، نعطيوكم افكار، ماشي كيستافد ماشي حتى حنا كنبغيو نستافدوا بحال هكا من هاد الفيديوهات بحال هادو. وهذا هاد الجوهرة هذه هي اللي خارجه دابا وخدات بعدا هذا راه خداتو، هاد الجوهرة gris. وهنايا كما كتشوفوا المتتبعين ديال العزاز، حنا وصلنا هنايا للملاح. الناس ديال فاس راه يعرفوا هاد البلاصة هادي، الملاح معروفة هكايا هاد الدرب اللي دايزين فيه ديال الذهيبيه، معروف الملاح هنايا بهاد البلاصة هادي، فيها الصراحة فيها ما يتشاف، زوينه. المهم، حنايا هنايا جينا بدينا اول حاجة بالملاح، حنا هابطين نهبطوا على بوجلود، ياك محسن؟ هبطوا على بوجلود من تما للرصيف. المهم، حنا غاديين فين ما وصلونا رجلينا حنا غاديين. مع دابا ان شاء الله. ان شاء الله. المهم، عاد مازال الصباح، ملي كتجي في الصباح الصراحة كيبقى عندك الوقت فين تدوري. جايبين معنا نسيب اختي، اول مرة غيجي، كان جا قالك مرة واحدة لهنا لمدينة فاس شحال هادي. المهم، هانتوما معنا ان شاء الله. مستهم البأساء. وليتي شاده فيها. هنايا كما كتشوفوا دخلنا هذا المحل هذا اللباس. المهم، راه شاريه التواب غتخيطهم، غير كما كنقول ناخذ فكرة شي اللي كاين. هاد اللبسه هادي زوينة، هانتوما كما كتشوفوا. المهم، فاس راه معروف بهاد الطرز هذا، كاين القرونه وكاين الخضر ملكي، صراحة غزال ديال الحنة فنه. هانتوما كما كتشوفوا حتى غزاله هادي. لا، هذه الخضر. خضر ملكي زوين. ملكية. هانتوما عنده الصراحة داكشي زوين، البيسات زوينة. يعني اللي ما عندوش الوقت ومزروب هكا من الاحسن ياخذ هكا حاجة واجدة وزوين الصراحة، الخدمة زوينة ومتقونه. هاد الكحل عاوتاني مطروز بهاد الفاسي. والمحل الصراحة زويون. اللي ما بغاش يبان يكحز ليه. المهم المحل الصراحة كله زويون. هذه هي الخضرة اللي قلت لكم، هذه بالسلهام. الصراحة التليفون ما كيعطيش حق الحاجة الصراحة، هما هي في المباشر جاية رائعة، جاية غزال. نتوما نقرب لكم، هي زوين صراحة بالسلهام. حتى هذيك قالنا السيدة ديك القرونه عندها السلهام ديالها. وكاينين حتى هادو، ها هما حتى هما بهاد الفاسي. هذا الزرق، اش كيقولوا هاد اللون؟ الزرق ديالو نعم، ومخيط بالباج. وكاين هاد ال bleu ciel عاوتاني مخيطه بالزرق، bleu ciel ومخيطه بالزرق. ها حتى هي واعرة صراحة، الخدمة متقونه زوينة. وهذا خضر ملكي مخيط بالباج، حتى هي غزاله. ما أجملك يا فاس، ما أروعك يا فاس، يا موطن العلماء ومعقل الشرفاء، جنانك خضراء جوهرة معطاء. فاس ما أجملك يا فاس، ما أروعك يا فاس، يا موطن العلماء ومعقل الشرفاء، جنانك خضراء جوهرة معطاء. مدينة الفن والعلم والعرفان، لأنها عاصمة قرون وقرون وأزمان. زوينين هادو، كيجيو محطوطين على 60. هادو ديال الطبلة، هادو ديال الصينية. كبيرة 120 درهم العزيز، هذه 60 درهم، ثمن مناسب، حاجة مزيونه. هذاك الشراب بالغرزاخه غنجبد هكا. زوينة. هذا شوف لنا من هذا. كيجيو زوين ملي كتحط الصينية بالكيسان. قسما بالله زميله بعت 140 درهم العدد. هنا جينا نشوفو بليغة هكا البوشيطه ديالها زوينة. فين البليغة ديالو هاد؟ هذا البوشيطه ديالو. كاين شكيلات اخرين ها هما. Oui كان غادي ما يكونش فيه بحال هذا، ما يكونش فيه داك. يجي simple. هذا زوين. هذا زوين هذا، لا. كاين هذا شوية د العواطه صديقي ولا ثمن fixe؟ كاين هاد الشكيلات هادو. كثيرة. لا، ما كاينش منافس، ماشي، ما كاينش منافس. هنايا الريحة ديال ريحه البخور. هاد البلاصة هادي الطلعة ديال فاش كتكوني طالعه لمولاي دريس، انت طالعه كتشمي الريحة ديال البخور. الناس هنا كيبيعوا الريحة ديال، كيبيعوا البخور. ساد محسن، ياك ساد؟ الله يخلي الحالة زينة، الله يرحم اللي ولدوا، الله يخلي. الباب ديال مولاي دريس. الله يسهل. لقيناها ساده. هي هادي باب ديال مولاي دريس، لقيناها ساده. انا قلبت لكم الكاميرا باش نوريكم هنا الباب ديال مولاي دريس، هي هادي، لقيناه ساد. المهم ملي بدا هاد ال confinement هذا وهي ساد، هو ساد. الصادقي انت شكون؟ انا عالمي. العالمي، الشريف العالمي. أنا مازال مشيت. هاد الدخيله من هنايا، دخيله ولا خريجة؟ بجوج. شحال ضيقه، سبحان الله. حتى هي مسدود. على الدريب ما طاحش عليك من هنا ولا كيخرج وما جاش معنا محسن. دابا حنا داخلين واحد الدرب، راني صورت لكم. هذه الباب الثانية ديال مولاي دريس، هي حتى هي ساده. هنايا حنا وصلنا ل تصاوبوا النحاس. هنايا شوف هاد قداش داكشي زوين الصراحة. لا لا. هذه بلاصة النحاس. كيقول لك الله يعطينا شي نقره فين نغبر نحاسنا. وياه. النقره عطا لينا الله. الصحة والراحة. شفتها ولا ما شفتهاش؟ هي هادي. هي هذيك. يا الله الله مولانا، الله الله حبيب ربي داوينا، الله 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 دايم يا ليال، الله الله تلومني سلم ليا، الله الله الا مني في هاد الحال، الله الله انا بيع له يشري مني، الله الله انا بيع له بيع المحتاج، الله الله لا يجرب يعذرني، الله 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 لايم يا لايم، الله الله يسلم ليا، الله الله طلع نهار على قلبي، الله الله نظرت بعيني، الله الله حبيبنا يا محمد، الله الله وجود برضاك عليا. في قلبي. الله الله حوانت سوقي سارية. الله الله يعمروا رجال الله. الله الله صالحين مالية. الله الله انا لملهي في ذنوبي. الله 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 خذ حقي يا ربي. الله الله من ربع عيني. الله الله مجمع كل ربا. الله الله الفقراء ساداتي. الله الله بكم قلبي يفرح. الله الله في موتي وحياتي. الله الله نعمل يا ربي. الله الله في ليلة الوحدانية. الله الله افتي لا قنديل. الله الله غير ضوك يا الكريم. الله الله.